عصينا ونحن نرجو أن تستر علينا ودعونا، ونحن نرجو أن تستجيب لنا، فحقق رجانا مولانا، فقد علمنا ما نستوجب بأعمالنا، ولكن علمك فينا وعلمنا بأنك لا تصرفنا عنك، حثنا على الرغبة إليك، وإن كنا غير مستوجبين لرحمتك فأنت أهل أن تجود علينا وعلى المذنبين بفضل سعتك، فامنن علينا بما أنت أهل وجد علينا، فإنا محتاجون إلى نيلك.